الله معكم أحبائي. ماذا يحدث عندما تعلن دولتان أوروبيتان بشكل مباشر أن روسيا هي التهديد الاستراتيجي الأكبر؟ ولماذا تتحرك أوروبا بسرعة لبناء تحالفات عسكرية جديدة بعيدا عن الاعتماد الكامل على الولايات المتحدة؟ بريطانيا وبولندا اليوم أمام اتفاقية دفاعية وأمنية جديدة، لكن هذه الاتفاقية ليست مجرد تعاون عسكري عادي، بل رسالة سياسية وعسكرية واضحة إلى موسكو، ورسالة أخرى إلى واشنطن أيضا. الاتفاق يأتي في وقت تتصاعد فيه الحرب في أوكرانيا، وتزداد فيه المخاوف الأوروبية أو بعض الدول الأوروبية من توسع الصراع، بينما تضغط إدارة يمكن قول ترامب على أوروبا لتحمل مسؤولية دفاعها بنفسها. فهل نحن أمام بداية محور أوروبي عسكري جديد؟ وهل تستعد بولندا لتصبح القوة البرية الأكبر في شرق أوروبا؟ ولماذا تعتبر بريطانيا بولندا شريكا استراتيجيا بهذا الحجم؟ سنتحدث عن كل هذا في الفيديو، أتمنى متابعته للنهاية. دونالد تاسك أعلن قبل توجهه إلى لندن أن الاتفاقية الجديدة مع بريطانيا ستركز بشكل أساسي على الدفاع ضد روسيا. تاسك قال بشكل مباشر إن روسيا تمثل تهديدا استراتيجيا طويل الأمد، والتهديد يشمل بولندا وبريطانيا وحلف الناتو، والتعاون العسكري يجب أن يركز على حماية دول أوروبا الشرقية. وهذا من أوضح التصريحات الأوروبية ضد موسكو منذ بداية الحرب في أوكرانيا. ولكن لماذا تهتم بريطانيا ببولندا؟ بريطانيا ترى أن بولندا أصبحت اليوم واحدة من أهم الدول العسكرية في أوروبا للأسباب التالية. فبولندا تقع على حدود كالينغراد مع روسيا، وأيضا على حدود بيلاروسيا اللي تعتبر الحليف الرئيسي لموسكو، وأيضا تقع بولندا على الحدود مع أوكرانيا، وهذا يجعلها خط المواجهة الأول داخل أوروبا. وبالنسبة للدعم العسكري الضخم لأوكرانيا، بولندا كما تعلمون تحولت إلى مركز رئيسي لنقل الأسلحة والذخائر والمساعدات إلى أوكرانيا، ولهذا السبب تقول وارسو إنها أصبحت هدفا رئيسيا للتجسس الروسي والهجمات وحملات التضليل وإلى آخره. والتوسع العسكري البولندي كما تعلمون بولندا تقوم حاليا بأكبر عملية تسلح في أوروبا تقريبا، ومن أبرز الصفقات دبابات أبرامز الأمريكية، دبابات كاتول كوريا الجنوبية، راجمات مارس، مقاتلات F-35، وأنظمة باتريوت. والهدف الواضح هو بناء جيش قادر على القتال بدون تدخل فوري من الناتو. ولكن يبقى السؤال، هل بدأت أوروبا تعتمد على نفسها عسكريا؟ هذه النقطة مهمة جدا. خلال السنوات الماضية كانت أوروبا تعتمد بشكل كبير على الولايات المتحدة في الحماية العسكرية، إلى يمكن قول أن عاد دونالد ترامب إلى البيت الأبيض، وبدأت واشنطن تضغط على الأوروبيين لزيادة إنفاقهم الدفاعي وتحمل مسؤولياتهم بأنفسهم. وهنا بدأت تتحرك أوروبا بسرعة باتفاقيات دفاعية جديدة، زيادة ميزانيات الجيوش، توسيع الصناعات العسكرية، وبناء تحالفات أوروبية مستقلة نسبيا. وبريطانيا وقعت بالفعل اتفاقات مشابهة مع فرنسا وألمانيا، والآن جاء الدور على بولندا. يبقى السؤال، كيف قد تنظر روسيا إلى الاتفاق؟ من المتوقع أن تعتبر موسكو هذه الاتفاقية جزءا من سياسة تطويق روسيا. روسيا ترى أصلا أن توسع الناتو شرقا، زيادة القوات الغربية قرب حدودها، تسليح بولندا ودول البلطيق، كلها خطوات تهدد الأمن الروسي. وتعلمون ما جرى وسبق جرى التصريح حوله، أن ما يجري في أوكرانيا عملية وما يجري حول روسيا هي حرب ويجب الفوز بها، هكذا تحدث الروس. إضافة لذلك، على يمكن قول ردا على هذه الخطوات، قد تستخدم موسكو هذه الاتفاقية لتبرير تعزيز قواتها غرب روسيا ونشر مزيد من الصواريخ وتكثيف الحرب الإلكترونية وزيادة الضغط على دول البلطيق وبولندا. ويبقى السؤال، هل يمكن أن تتحول بولندا إلى القوة العسكرية الأهم في أوروبا؟ الكثير من قول الخبراء يقولون أن بولندا قد تصبح خلال سنوات أقوى جيش بري داخل الاتحاد الأوروبي، لأنها تنفق نسبا ضخمة من ناتجها المحلي على الدفاع، وتشتري كميات هائلة من الأسلحة، وتبني قوات احتياط كبيرة. بين بعض الدول الأوروبية ما زالت أبطأ في إعادة بناء جيوشها. ويبقى هناك سؤال آخر، ماذا يعني هذا لمستقبل أوروبا؟
الاتفاق البريطاني البولندي قد يكون جزءا من تحول تاريخي أكبر داخل أوروبا، تحول يقوم على عسكرة أكبر للقارة، استقلال دفاعي أوروبي تدريجي، وزيادة الاستعدادات لحرب طويلة مع روسيا بشكل غير مباشر، وتوسيع الصناعات العسكرية الأوروبية. بمعنى آخر، بعض دول أوروبا اليوم تتصرف وكأنها تستعد لمرحلة مواجهة طويلة الأمد مع موسكو، حتى لو لم تحدث حرب مباشرة بين الناتو وروسيا. وفي الخاتمة، الاتفاقية الجديدة بين بريطانيا وبولندا ليست مجرد ورقة دبلوماسية، بل مؤشر واضح على أن بعض الدول الأوروبية تدخل مرحلة أمنية جديدة بالكامل، تقوم على ما سبق وذكرناه. ويبقى السؤال: هل ستنجح أوروبا فعلا في بناء قوة عسكرية مستقلة، أم أنها ستبقى بحاجة دائمة إلى الولايات المتحدة؟ وهل ترون أن بولندا قد تصبح مستقبلا القوة العسكرية الأكبر في أوروبا الشرقية؟ أتمنى من حضرتكم كتابة آرائكم في التعليقات، ولا تنسوا الانضمام إلى القناة وتفعيل الجرس لمتابعة أبرز المسائل العسكرية والجيوسياسية، ومشاركة هذه الفيديوهات ليستفيد الأصدقاء. شكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.